هذا ما عليك عمله. تذهب إلى بيتك مرة واحدة. قلت إن زوجتك صارت تشك فيك. لكنها لن تقدم على ما يؤذيني حتى وإن عرفت عني كل شيء. أستغرب ثقتك بامرأتك هذه. على أي حال، تذهب إلى بيتك وتوهم زوجتك بأنك مغادر البلاد إلى حين، وبعد أن تنفذ ما طلبته منك ترجع إلى بيت الجماعة وتلازم إخوانك فيه ولا تغادره لأي سبب إلا إن طلب منك ذلك. هل عرفت المكان الذي ستفجر فيه سيارتك؟ عرفته. لكن تفجير سيارة دون جثة سائقها سيبدو أمرا مريبا. ربما يكون مريبا، لكنه سيربكهم ويشغلهم. عليك أن تنفذ ما طلبته منك بأسرع وقت ممكن. إن قدرت الليلة فخير، على ألا تتأخر عن ليل الغد. وماذا بشأن غريب؟ لنهمل أمر غريب الآن. علمت من أحد إخواننا المدسوسين على دوائر الأمن بأن التقارير الطبية عن حالة غريب تقول إنه فاقد الذاكرة بسبب ارتجاج، وأنه يعاني من عدم تركيز عقلي، وربما يكون هذا أقل خطرا علينا، وربما يكون الوصول إليه في المستشفى التي سينقل إليها أيسر لنا. أحذرك من تكرار أخطائك. مثلما جلبت الشبهة لنفسك عليك أن تبعدها عنك، وسنجد وسيلة نتكفل بها حاجات أهلك طيلة سفرك المزعوم ودون دراية منهم. لا تخرجا معا، اجعلا بين خروج كل منكما زمنا واسلكا طريقين مختلفين. السلام عليكم. برعاية الله. لم تجد صعوبة في إقناعه؟ لست أنا من أقنعه يا وداد، أقنعته مصلحته. مصلحتك في أن تكون مستهدفا وأن تكون القنا في دائرة الخطر؟ لا طبعا، أعوذ بالله، معاذ الله. لكن كلنا مستهدفون، كلنا، كل الناس، كل المجتمع، الكل، حتى أنت. أنا؟ طبعا. لست شريكة أساسية في برنامج سياسي مزعج. إن كان هذا سببا لاستهدافي فأنا لا أمانع. عظيم، ولا تخافين. أنا لا أخاف من شيء وأنا مع رشيد، أعني وأنا معك يا أستاذ رشيد. وأنا أيضا لا أخاف من شيء طالما أنا مع وداد، عفوا، مع الأهل السعودة. متى اتخذت هذا القرار؟ وإذا أدركت أن بقائي هنا يشكل خطرا على نفسي وعليك. إن كان من خطر كما تقول نواجهه معا. لا بد من الابتعاد لفترة. منصور أصبح كثير الشكوك، وابتعادي قد يبدد بعض هذه الشكوك. منصور ليس خطرا عليك، منصور قلق عليك ويريد حمايتك. أنت مخدوعة به. منصور يعمل مع تلك الأجهزة الأمنية الفاسدة، وولاؤه لهذه الأجهزة أشد بكثير من ولائه لما بيننا. حتى أنت زوجتي ساورتك الشكوك لمجرد أنك عثرت على ورقة قديمة لا معنى لها هنا في الدار. شككت خوفا عليك ولم تحاول أن تبدد شكوكي، وها أنت بهذا الذي تفعله. ما أفعله متعلق بي. هاجر، سأؤمن لك حاجاتك حتى وإن كنت بعيدا عنك. متى عرفت ما هي حاجاتي؟ ابقى يا حمد، ابقى، وإن كان هناك ما تخشاه نواجهه معا. أنت بعيدة عن هذه الدنيا ولا تعلمين بما يجري فيها. ابقي بعيدة ودعيني أتدبر أمري.
هكذا اقتنع ببساطة. المدير؟ نعم. لابد أنه حصل على رعاية دسمة. كيف ذلك؟ بعد الضربة التي تلقيتها أنت أصبح للبرنامج شهرة خاصة، بل وإغراء مختلف. فأنت ترين إذن أن أضاعف أجري؟ أعوذ بالله، أخاف أن تفعل. وأنا أيضا. بل على العكس، يجب أن تأخذ نصف أجرك فقط. لماذا؟ لأنك ستقدم البرنامج بيد واحدة. السلام عليكم. وعليكم السلام. ذهبت مع حمد ورجعت دونه. لقد مر بداره لكي يودع أهله. يودع؟ نعم، هكذا أمر. أن يتوارى قليلا، سيوهم أهله وأخاه منصور بأنه سيغادر البلاد. هذا قرار أمير الجماعة؟ نعم، وهناك أمر آخر. موضوع غريب، علينا أن ندعه جانبا، فلم يعد يشكل خطرا بالنسبة إلينا. كيف؟ سأحدثكم بهذا الأمر لاحقا. هناك أمر أشد إلحاحا من هذا. ما هو؟ موضوع رشيد. لما هذا التركيز على رشيد؟ لما يمثله ولما تمثله القناة التي يعمل بها. والمطلوب؟ أنت ستجد الوسيلة المناسبة، فلن نفشل هذه المرة. لم لا تنتظر النهار؟ ما الفرق؟ إن كنت ملاحقا كما تقول، فكيف ستجتاز الحدود والحواجز؟ سأتدبر أمري. اهتمي بنفسك. هل عاود الاتصال؟ لا، لم يعاود الاتصال. لا داعي للضوء. هند، عندما كان يتصل انزعجت، والآن أيضا أراك منزعجة من عدم اتصاله. صدقيني لا يهمني أمره، فقد انقطع ما بيني وبينه منذ غادر هذا البيت. فلما اهتمامك إذن؟ حقا لا تدركين. لو عرفت أن هنالك في أقاصي الأرض من يقدر أن يساعد على كشف الجماعة التي قتلت أبنائي لسعيت وراءه. طوال هذه الأيام وأنا أحاول أن أنسى فلا أقدر، أن أغفر لم أستطع. وهل تعتقدين أن زوجك قادر على هذا؟ ربما إن عاد وسلم نفسه وحققوا معه. ليس من السهل أن يفعل. أعرف، ربما أخذه الحماس وأنا أتكلم معه. يبدو أنه جبن وتراجع.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هل أتيت بسيارتك؟ أوقفتها بعيدا، لن يلحظ وقوفها أحد، لا تخف. أريد كمية من المتفجرات يا بدر. فلتستعمل التفجير عن بعد، أستطيع أن أجهزها لك. إذا اكتشفوا أن التفجير تم عن بعد فهذا سيفسد الأمر برمته. السلام عليكم. أما زلت مستيقظة؟ نعم أنا في الطريق، مسافر في الطريق، ولكن قبل أن أبتعد أردت أن أتصل بك لأقول شيئا. دعيني أكمل. أردت أن أقول بأنني ظلمتك ولم أتعامل معك كما يجب، وكنت قاسيا وفظا، وليغفر الله لي. ما هذا الكلام يا حمد؟ تتكلم كأنك لن ترجع أبدا. لا أدري ما أقول لك. ولا تدري نفس بأي أرض تموت، صدق الله العظيم. حسنا، مع السلامة. لماذا فعلت هذا يا حمد؟ لماذا فعلت هذا؟ قد يكون هاتفك الأرضي مراقبا. هاتفي مراقب بالتأكيد، ولذلك أجريت هذا الاتصال عمدا. ولا تخف، أنا محتاط جيدا. امسك يا جعفر هذه الشريحة. أنت لا دراية لك بمثل هذه المواد. أنت تبالغ في كل شيء. قد تأخذ كمية تكفي لتفجير المنطقة كلها. على كل ليس هذا ما نحتاجه. سأساعدك. هند، مساء الخير. شكرا لأنك أجبتي. لا أريد أن أطيل عليك، أردت فقط أن أخبرك بأنني حزمت أمري. سأحتاج إلى بضعة أيام لأنهي كل أموري هنا، ربما أسبوع أو أقل، وسأرجع. لن أتراجع عن قراري هذا. بالطبع سأبلغهم مسبقا برجوعي لتسليم نفسي، وسيتسلموني من المطار، لذلك لن أتمكن من رؤيتك، لكنني متيقن من براءتي. المهم أن تتأكدي أنت. لكن براءتي تجاهك وتجاه بيدك أنت. مع السلامة. قد لا أتصل بك مرة أخرى إلا إذا أحببت أنت. السيارة جاهزة. فلنتكل على الله. لا إله إلا الله. كن حذرا.
لم يتعبنا مريض كهذا المريض. من يراه في هذه الحالة لا يصدق أنه في يوم من الأيام كان عنيفا قتل أو حاول أن يقتل. كأنه عاد طفلا بذاكرة ممسوحة. غدا سينقلونه إلى المستشفى الآخر. وهل وافقت أجهزة الأمن على ذلك؟ التقارير الطبية واضحة. ربما يكون قد فقد الذاكرة مؤقتا ويستردها بعد فترة. صحيح، لكن الاكتئاب والذهان العصبي يتفاقم. حرمنا ابننا التعليم وحرمنا منه في هذه الديار. مشيئة الله ونعم بالله. كنت دائما تحدثني عن جهادكم ضد المحتلين الكفار، وقد غادروا منذ زمن، فما يبقينا نحن في ديار ليست ديارنا. كل الإخوة الذين حاربوا هنا وجاهدوا في سبيل الله عادوا إلى ديارهم ورجعوا، ثم جاءوا بأهلهم وذويهم ليقيموا هنا في بلاد الإسلام المقدسة، ولتكون هذه البلاد ملاذا للمسلمين كافة من كافة أصقاع الأرض بعون الله تعالى. كفى. احتملت مر وجودنا هنا ولا أطيق المزيد. أخرجني من هنا. ناقصات عقل وتين. حتى أنت زوجتي ساورتك الشكوك لمجرد أنك عثرت على ورقة قديمة لا معنى لها هنا في الدار. شككت خوفا عليك ولم تحاول أن تبدد شكوكي، وها أنت بهذا الذي تفعله. ما أفعله متعلق بي هاجر،
سأؤمن لك حاجاتك حتى وإن كنت بعيدا عنك. متى عرفت ما هي حاجاتي؟ ابقى يا حمد، ابقى، وإن كان هناك ما تخشاه نواجهه معا. أنت بعيدة عن هذه الدنيا ولا تعلمين بما يجري فيها. ابقي بعيدة ودعيني أتدبر أمري. لقد مررت بحادث عنيف جدا. أين؟ وراءنا بمسافة بعيدة. يبدو أن السيارة انحرفت عن الطريق وسقطت في الهاوية. كان انفجارها قويا وعنيفا جدا. يجب الإبلاغ عما حدث. سأمر على المركز الأمني لإبلاغه. توقف هنا، لن آتي معك. لا توقف هنا، أصبحت قريبا. تفضل. هل أنت متأكد؟ نعم متأكد. تفضل. أريد رؤية مدير المركز الأمني لو سمحت. ماذا تريد به؟ أريد أن أبلغ عن أمر هام وخطير جدا. تعال. تفضل.
لا نعرف شيئا. السيارة انفجرت في منطقة بعيدة وخالية. من كان فيها؟ البيان الرسمي لم يصدر بعد. نحن ذاهبان سنعود بالتفاصيل. لننهي البرنامج يا وداد. هل ستظهر وأنت في هذه الحالة؟ الأربطة على كتفي ويدي وليست على لساني. تعالي. الذي حصل؟ دعني يا مأمول، لست قادرا على الكلام. ماذا عن السائق؟ لا أثر له سيد. شكرا. يبدو أن الانفجار ليس بسبب اشتعال المحرك فقط، بل لابد من وجود مواد أخرى. على أي حال ننتظر نتائج المختبر الجنائي. أحد العناصر تحقق من لوحة أرقام السيارة وتأكد أنها السيارة التي كانت تحت المراقبة. سرقت سيارتي. سيارتك لم تسرق، وجدناها متوقفة في مكان غريب فجئنا بها إلى هنا. المكان لم يكن غريبا، فقد أوقفتها ودخلت المسجد للصلاة. لم يكن وقت صلاة. بيوت الله مفتوحة للصلاة في أي وقت. أنتم تلاحقونني.
اسمع يا منصور، إن كان لديك شيء ضدي فها أنا ذا جئت إليك بنفسي، يمكنك اعتقالي أو إعدامي إن شئت، ولكن إن لم يكن لديك شيء ضدي فتوقف ودعني وشأني، دعني وشأني. هذه مفاتيح سيارتك. حمد، أنت الذي أوقفت سيارتك في مكان غريب وتركتها شغالة وتركت المفاتيح فيها ليحدث الذي حدث. لم أتوقع أن يكون الانفجار ضخما على هذا الشكل أو بهذا النحو. لقد أصبت بالفزع من مجرد النظر إليه. تخيل لو أنني كنت في الداخل. عندها لن يكون لديك الفرصة لتصاب بالفزع. اسمع يا حمد، عليك أن لا تغادر هذا المكان، فأنت الآن في عداد الموتى أو المفقودين. تفضل. بسم الله. وأفادت مصادر الأمن بعد تفتيش المنطقة بعدم العثور على أي جثة أو أثر لها. هذا أغرب حادث أسمع به. تفجير بدون ضحايا؟ ليت كل العمليات تتم هكذا من دون قتلى. حادث عادي، تدهور سيارة واشتعالها وانفجارها. لا أعتقد ذلك. ما دليلك؟ مما شاهدته في الموقع أرى أنها عملية مدبرة، وهذا اجتهاد شخصي. إذا كانت عملية مدبرة، ما القصد منها؟ إرباك أجهزة الأمن وإشغالها أو صرف انتباهها عن عملية يعد لها بالخفاء. ما شاء الله يا عماد، صارت لديه خبرة رجال الأمن في تحليل الأحداث. عماد، ما رأيك أن تترك العمل التلفزيوني وتلتحق بجهاز الأمن؟ لا أريد أن تكون البلد كلها بأمان. وداد، ماذا بشأن الديكور؟ هذا اقتراحي، طبعا بعد موافقتك. جميل، نفذيه كما هو. ستشغلهم ميتا أكثر مما شغلتهم حيا. لا يوجد ميت دون وجود جثة. إذن أصحح العبارة، ستشغلهم مفقودا أكثر مما شغلتهم موجودا. لا أدري يا حمد ما ستكون عليه حالة أخيك. هل سيحزن لفقد الأخ أم سيفرح لاختفاء المشتبه به من حياته؟ ومن قال إنني اختفيت من حياته؟ على العكس، أنا الآن أكثر وجودا في حياته من قبل، وربما أكثر إرباكا أيضا. يكفي. جعفر،
لا جدوى من مواصلة البحث، فلا أثر له أو لجثته، ورجالنا لم يتوصلوا لشيء. حمد؟ الو هاجر. أهلا منصور. ليس هنا، لقد سافر ليلة أمس. لا أعرف، أخذ حقيبة ملابس وسافر دون أن يخبرني أين، ولكنه وعد بأن يتصل، لهذا اعتقدت أنه أنت. كيف؟ لا، لم أسمع شيئا ولم أشاهد شيئا. ماذا تقصد؟ لقد أقلقتني. ستأتي لتشرح لي؟ تشرح ماذا؟ طيب، مع السلامة. غريب أنه في نفس اليوم وعلى نفس الصفحة خبر عن قرب إقرار قانون العفو عمن يسلم نفسه من الجماعات، وهنا قائمة بأسماء 17 مطلوبا لأجهزة الأمن يعتقد أن لهم علاقة بالجماعات المتطرفة. إنه حقا زمن العجائب والغرائب. أعتقد أن إصدار قانون عفو خطوة جيدة وذكية من الحكومة. صحيح، لأن استمرار الملاحقة والتلويح بالعقوبة القاسية للمتطرفين تزيد تطرفهم، خاصة أن هنالك من تورطوا معهم تحت ضغوط مختلفة وربما لم يرتكبوا أعمالا إرهابية. قانون العفو حين يطبق يفتح لهم الباب للعودة إلى المجتمع ويفرق بين المتورطين وبين المتطرفين. أعتقد أن استسلام بعضهم قد يقود إلى كشف الآخرين. كيف يعفون عن شخص يداه ملطخة بدماء الأبرياء؟ إن عفت الحكومة فأهالي الضحايا لن يغفروا. القانون واضح يا رقية، يشمل الفارين الذين لم تتلطخ أيديهم بالدماء كما تقولين. هؤلاء أيضا ربما كانوا ضحايا. هذا تقرير المختبر الجنائي. لا أريد أن أقرأ. أقدر موقفك. هذه أول قضية يختلط فيها الشأن العام بالمشاعر الخاصة. ماذا يقول التقرير؟ وجدت آثار مواد كيميائية كان الحريق والانفجار بسببهما. هذا يعني أن السيارة كانت مجهزة لعملية لم تتم. كان الأمر كذلك، فما الداعي لوجود حقيبة وملابس؟ أمر محير. احتفظ بالتقرير. لا لا يوجد أي تعديل على هذا. أخبر المخرج ومهندس الديكور. لا أريد أي تعديل على الأسماء. حاضر. أستاذ رشيد، قرأت في صحف الصباح عن قانون العفو عن الذين يسلمون أنفسهم. تريدين أن نخصص حلقة خاصة لمناقشة هذا القانون؟ ها؟ لا، ليس كذلك. أريد أن يحاول البرنامج مجموعة من هؤلاء الذين يسلمون نفسهم ويعفى عنهم. ستكون لهم تجربة هامة ومثيرة. أظن أن الناس يهتمون بهذه الأمور. وداد، أنا أتكلم عن الحلقة القريبة من البرنامج، وأنت تتكلمين عن حلقة لم يأتي أوانها بعد. أحببت أن أثبت الفكرة فقط. أليست فكرة جديرة بالاهتمام على الأقل؟ جديرة. أرني.
خال المنصور، ما الذي حدث؟ الأمر يحتاج إلى حديث وشرح. تفضل. كفى يا هاجر، كفى. أؤكد لك أن حمد حي، إنه أخي وهو عزيز علي. لو حدث له مكروه لا سمح الله لما رأيتني متماسك كما ترين الآن. اتصل بي وقال كلاما يختلف عن كل ما قاله من قبل، وكأنه يعتذر، ثم تحدث وكأنه يتنبأ بموته أو مقتله. أعلم. تعلم؟ هل هذا يعني أن هاتفنا مراقب؟ رغم أن وظيفتي تمنعني، ولكني سأقول لك الهاتف مراقب. ما دمت تقول إن الهاتف مراقب وإن حمد مختبئ في مكان ما، ألا تستطيع من خلال مصدر المكالمة أن تعرف أين هو؟ أنا مستعدة أن أذهب إليه وأحاول إقناعه، المهم ألا أفقده. يا هاجر، حمد ذكي جدا. كنت دائما أحسده على ذكائه، ولكن للأسف استخدم ذكائه باتجاه خاطئ.